بصراحه بقى يا حاجه انا حاسه ان حكايه الوزير دي حجه عشان تنزل. انت ما بقتش بتحب تقعد معايا زي الاول ولا ايه؟ ده كلام، ده كلام. وانا ليه غيرك؟ ده انت اللي في القلب، انت الهيله دلوقتي. انا كل يهمني ان انت تريحي نفسك عشان تاخدي بالك من نونو الجميل اللي انا قاعد مستنيه من الدنيا ديت بشق الانفس. حبيبي يا سيسو. لا اله الا الله، يا الحكايه ناقصه. انت جاي هنا ليه انت دلوقتي؟ جاي ازور اختي. يا سلام، جاي ازور اختك من غير اذن كده؟ كله من البغل اللي معاك اللي انت ساحبه وراك ده. سمر سالت عليه، اخوات وبيطمنوا على بعض. بلا اخوات بلا زفت، مش عايز اشوف خليتك تاني. بس يا حاج، بس ما تعكرش دمك، روح انت يا حبيبي مشوارك وكل حاجه هتبقى كويسه. طيب ماشي، خير ان شاء الله. اكو خيبه على منظركم. يلا انت يا بنتي كنت عارفه انه جاي وما قلتليش؟ والله ست دلاله ما اعرفش حاجه، صدقيني حتى اسالي وحيد. اسال وحيد بس خمن سته الا سيدي. طب انا داخله انام، مش عاوزه حاجه. ايوه تصحي من النجمه وتجيلي على الاوضه جري، فاهمه؟ حاضر. انجري بنتي. ببرطمي بتقولي ايه؟ ما قلت ناقصاك انت كمان.